ومهتم بهاد السيده. الا كانت انا مجوج، عندي خمسة د الوليدات، ولكن بغيت نتزوج شي وحده تديني على برا. اويلي اويلي، لا انت زعما انت اللي كنتي خاص في هاد النهار. ايوا الندى ديالي بحالي بحال الناس. السي الفقي راك عزيز علينا وغالي. ايا دابا انت كملتي هاد، فهمتي؟ انت جيتي النهار دايز زوين، انت زيتي كملتيه، فهمتي؟ انت مزوج ومعرقه بخمسة د الاولاد ومازال باغا دير زوجه اخرى ديك على برا. انت راه زعما انت راك ولكن فهمتيني؟ المراه قالت لي تزوج، المراة قالت لي تزوج وانا بغيت نخرج على برا. انت راك عزيز عليا وانا هو الندى ديالي. تخرج على برا فين؟ في الشارع؟ اه. خرج الشارع. علاش؟ قلتي على برا، فين على برا؟ في الشارع فين؟ لا، غنمشي للخارج، في اسبانيا ولا في المانيا ولا هولندا. الندى ديالي اللي كنتمنى في الحلم ديالي ان شاء الله. وهذوك الاولاد الخمسة ولدتيهم، اش دير لهم؟ ياكلوا ويشربوا، راهم في الدار عايشين بخير. وانت تعلق؟ اه. وانت دير السر وتعلق؟ ايوا نمشي نتزوج، راه هما صافي قالوا لك حنا صافي عيينا، وانا بغيت شي مرا اللي تكون مزيانه الدين ديالها وتعرف الاخلاق ديال الله سبحانه وتعالى. هذاك الشيء اللي كنتمناو. هما اللي عيا ولا انت اللي عييتي؟ اودي هما اللي عياو. انا كيبان لي انت اللي عييتي. لا لا. باينة والله ما لك. عييت، راجل صح نيشان معقول. والله الا راك عزيز علينا، دخلتي واحد الفرحة على البيوت المغاربة كاملين. الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يحفظك. خصوصا انا ساكن في الدريوش، الناس ديال الدريوش كيديروا في التلفازه كيتفرجوا كاملين بحال شي فيلم مسلسل. مسلسل انا؟ لا، ماشي مسلسل، زعما كنقول لك متبعين واحد الحاجة بالعقليه ديالهم هما، زعما تابعين واحد الحاجة زينه، انت كديرها زينه. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك، شكرا. والله يا شكرا. راك وهاد البنت هذا يجيب لها الله سبحانه وتعالى نتمنى ان شاء الله يجي شي واحد ان شاء الله يديها تكون سعيدة في حياتها. ولا الحلم ديالي راني قلتها لك. الله يسر لك اولد، الله يسر لك. امين ديال السي الفقي. الله يوفقك اخويا والله يهيئ لك اخويا داكشي اللي كتمنى. وان شاء الله شي وحده تكون كتمشي على برا وانا مستعد بها نضحي معاها حياتي كلها. ايه والله يسهل. امين. الله يسهل. ما تضحكيش اختي، حيت هذا هو الندى ديالي. ما ضحكش، الله يسهل عليك. امين اختي. الحلم ديالنا حنا عايشين في هذه الدنيا خصنا نحققوا داك الشيء اللي كنتمناو. الله يسهل عليك، شوف كل شيء قريب عند الله. الله يرحم الوالدين. والله يوفقك. امين اودي السي الفقي، راك عزيز عليا في قلبي زعما ماشي. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. امين اودي السي الفقي، شكرا شكرا. اختي عاودي النداء ديالك على السريع باش نشوفوا الا كان شي واحد معقول هنا، الاسم ديالك. لبنى، 39 عام، ساكنة في سلا، مجوجة مطلقة، ما عنديش وليد. بغيت راجل يكون ما بين 40 و 45. يلا اللي مهتم بهذه السيدة.